مرحبا، وصفة اليوم من المطبخ الهندي كاري الدجاج. وصفة سريعة ولذيذة وسهلة كتير. جيبي أكبر مقلاية عندك وحطي فيها معلقة كبيرة من السمنة ومعلقتين كبار زيت، وبس يسخن الزيت حطي فيها صدور دجاج، بدك اياهم شرايح بدك اياهم مربعات اللي بدك، وحطي عليهم رشة فلفل ورشة ملح، وبس ياخدوا لون قلبيهم على الجهة التانية، وكمان رشي عليهم فلفل وملح، وبس يجهزوا شيلينه على طبق. وبنفس المقلاية بنفس الزيت اللي فيها حطي فيها بصلة كبيرة مقطعة صغير، خليها تاخد لون ذهبي، وحطي لها معلقة كبيرة توم مهروس fresh، وبس تطلع ريحة التوم حطي معلقة صغيرة زنجبيل powder أو fresh لو عندك، ومعلقتين صغار كاري، ولازم نقليهم شوي مشان يتحمص هيك البهارات. وهلأ بدنا نحط معلقتين كبار من رب البندورة أو الصلصة، وبعدين بنحط معلقة صغيرة من الطحين، كمان لازم نقليها شوي منشان تروح طعمة الطحين. وآخر شي بنحط لها الحليب، حطوا الحليب بالتدريج. لحد ما نوصل لهذا القوام الكريمي، ومنظبط هلأ الملح ومنظبط الكاري لو بدنا، وبعدين منرجع الدجاج ومنغمسه كتير منيح بالصوص ومنسخنه عشان ممكن يكون برد. وبس هيك. شفتوا شو سهلة؟ لازم تجربوها. صحة وألف هنا. باي.